يقول عليه الصلاة والسلام: طوبى محظوظ محظوظ يا من تكثر من الاستغفار، طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. طيب اسمع هذا الحديث، والله العظيم لو انك تقوله من يوم ما ولدت الين ما تموت هرما وانت تقول هذا الحديث، ما في ملل، والله ما تمل، بالعكس تفرح تفرح فرح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني، أستغفر الله، غفرت لك. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، بقراب الأرض خطايا، الله أكبر، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. الله أكبر، سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى، الحمد لله على نعمة.